يو الاخوان، السلام عليكم. نهار جديد. اخر فيديو حطيته كانت الويكاند باسي فاش فينا دريفتينا و جيسبيغ عجبتكم هذيك الفيديو. فريمون بلبلناها او ماكسيموم انا وطاها. فريمون واخا خمجت طونوبيلتي شويه وتعديت عليها، ولكن هذا هو صافي سي سا لا بارتي دو لا دريفت. داكشي علاش انا عندي اون فواتور كو جغول شاك جور و اون اوت فواتور كو عارف راسي ان الا خسرات ليا سا ما ديرونج با، فهمتي؟ اي المهم جيسبر عجبتكم هذيك الفيديو، جيسبر يعجبوكم لي بروشين فيديو ديال لا دريفت اللي غادي نمشيو ندريفتيو ان شاء الله. حيت فريمون داك لي بروشين دريفت لي بروشين زيفينمون اللي غادي يجيو غادي يكونوا فريمون مالاد مونطال. حيت غنمشي كاينين دي بيست غنمشيو لهم كيكونوا كبر من ديك لا بيست اللي كنمشيو ليها اون سو مومون، و فريمون سي دي بيست كومبيتيتيف. يعني tu roules vite, tu roules avec plusieurs personnes. كلشي كيدخل معاك في لا بيست، كتكون ماشي بوحدك ولا مع صاحبك، كتكونوا بليزيور في لا بيست. يعني يقدر يدخل فيك بنادم. اي اون توكا فريمون لادرينالين كتكون او ماكسيموم وكتعلم السوغان. فريمون اون بون اكسبيريونس ديال دو كوندويت، فهمتي؟ يعني كتابغريدي لا فاصون كيفاش كتولي كتكوندوي فريمون بيان. دونك نبداو لا جورني في واحد المغازان هنا عندنا في كندا. في كندا كلها كاين هاد المغازان، غير في كندا ما كاينش في الميريكان. هاد المغازان تقدر تلوح فيه لي ديشي ديالكم الدراري. ما تبقاوش تلوحوا لي ديشي في الباك ديال الغوسيكلاج في عندكم في الدار. كتجي هنا كتحطو في طونوبيلتك. هنا كاين لا بوبال كتلوحو هنايا لو غوسيكلاج، كتلوحو هنا وهما كيشدوه كيديروا غوسيكلاج. ما عرفتش كيديروا به. انا حيدت الطابي ديال الاو 46 ديالي. علاش الدراري هذه فيديو نقدر نديرها فيديو اخرى، ولكن غير باش نكسبيكي لكم دغيا علاش الدراري كيخويو طونوبيلاتهم بوغ لا دريفت ولا بوغ لا كورس. حيت فريمون طونوبيل عامره بزاف، فيها البلاستيك، فيها انت شو هذا اون اغيير. شو هذه كتحس بها ثقيله، ما قادرش نهزها بليد وحده. فيها البلاستيك، فيها الكارطون، فيها الفرشي هنايا، وعابش فيها لي سبيكر. سي لوغ، فهمتي؟ ديما ثقيل هادشي. والطابي ماشي غير طابي مانس بحال هكا، راه غليظ. شو هنايا كيغليظ وكيجمع الماء. ملي كيجمع الماء كيولي ثقيل لواحد الدرجه ما تقدرش تو با كومبروند. وفريمون انا دابا هاز ملي كنهمني حيدته من طونوبيل هزيته في يدي، فريمون ثقيل بزاف. يعني هذا بون ديباغا كتحيدو اي سي با مال سا. المهم دابا غادي نلوح هاد سميتو وغادي نوريكم لو بو دو لا فيديو كيما شفتوا في لو تيتر ديال ان منين حنا كنجيبوا البنوات. فريمون انا كوم قلت لكم من قبل، قلت لكم فريمون سا كوت با سي شير كو سا. انا دابيتود كان في الاول ديال الصيف كنمشي كنجمع البنوات ديالي ديال الصيف كامل، كنحطهم بزاف ديال البنوات كنحطهم في الدار. ونهار اللي كنبغيو ندريفتي وكناخذ البنوات كيكونوا ديجا عندي في الدار بخي. ولكن ما بغيتش ندير ترو هاد لا فاصون، حيت بعض المرات ما كتعرفش. كاين شي صيف ما كدريفتيش، بعض المرات كان شي عندي دي سيزون، كان دي سيزون ما روليتش لا سيزون كلها، ولا طونوبيلتي كانت ديما خاسره. الوغ سا سيغ غيان. والبنوات راه عطاهم الله ديما كاينين. المهم بنوريكم كيفاش حنا كنلقاو البنوات وعلاش ما كيساكونوا سانوكوت $0. فريمون ما كنخلصوا والو، كيجيونا البنوات ناضي كناضي. كاين دوز اوبسيون، اما انا اللي كنجيبهم، اما بعض المرات كيكونوا. المهم كاين 3 اوبسيون. لا بروميير اوبسيون هما فاش كنكونوا في الكراج كيجي بحال دابا كليون خاسر لي بنو ولا جوج بنوات. يعني هو كيجي كيبدل 4 البنوات، كيبقى لي جوج، كيقول لك الوحهم. انت كتاخذ دوك جوج بنوات كدريفتي بهم كيجيوك غراتوي. وكاين دوزيام اوبسيون هي شكرا لكاع الدراري اللي كيجيبوا لنا البنوات اوسي. ديما كيتفكرونا فاش كيحيدوا البنوات ديالهم ما كيبقاوش باغيهم، كيكون عندهم بنوات باقيين مزيانه غير ما محتاجينش ليهم وشادين لهم البلاصه، كيجيبوهم لنا الكراج وكتجينا ساهله ماهله. اي تروازيام اوبسيون هي كتمشي تجيبهم من البلايص في لي كراج والبلايص اللي كيلوحوا فيهم الناس البنوات. هنا في كندا بنوات الا كانوا ما محتاجش ليهم عندك دوز اوبسيون، اما كتحطهم للبيع ولكن لا بلوبار ما كيبغيوش، ما عندهمش الوقت، ما عندهمش الحق يحط البنوات البيع، يريبوندي لي ميساج، يتسنى الناس يجيو باش ياخذوا الفلوس. وشحال هو كاع غادي يربح؟ غير يربح $40-60 في ديك البنوات اوزاجي. الوغ بلاش كيشدهم كيلوحهم با دو بروبليم. وبعض المرات كيكون عنده جوج بنوات ولا بنو واحد ولا 3 بنو صافي ما كيبغيش يصدع راسو. دونك حنا كاين هاد البلاصه بحال هكا ديال البنوات، فيها البنوات بزاف. اختار هنايا ها انت، حنا الكنز الهيه، ولكن هادو صغار بزاف.
17 18 19 كاين كاع لي طاي. ها انت 19 ها هو بنو باقي مزيان، ماشي زعما البنو ماشي جديد ولكن او موان كي ديبانيك. حنا بوغ لا دريفت راه كتبريلي في 15 مينوت. الوغ سا سي غيان تبقى ديما تشري البنوات. وكون كنا كنشريو البنوات ما ندريفتيوش كاع، باسكو هذوك البنوات تالمو اللي كنحرقو راه طلع لك ميزانيه، طلع لك لا دريفت غتولي غاليه بزاف وكاع الدراري ما غيمشيوش ليها كاع. تكونبخون؟ دونك انا نوريكم البنوات اللي خدت انا. خدت واحد جوج بحال هكا 16 بوس. ها انت ديال ليفر واعر باقي مزيان. وشي واحد ما عرفت اشطرا ليه في عقله لاح 4 البنوات بحال هكا 15 بوس وجداد، ماشي جداد مي ايفير، ماشي جداد ولكن هادو سي دي بنو اللي تقدر ترولي بهم. مي جو بونس وقيلا هما كروش، كيبانوا ليا شويه كروش. هادي فيهم ام بتي اوزور اي با ايغال. وا سي سا، طالع هنايا وهابطين هنا وطالعين هنا. هادو كانوا اما غونفلي بزاف، هذاك الشيء علاش يوزاو لي غير في الميليا، ولكن حنا غادي نحرقوهم دونك سي كوريكت. و فريمون سي سا. انا البنوات اللي كنت خايف اليوم ما يكونوش عندي البنوات بوغ لا دريفت، ولكن ها هما البنوات لقيناهم ساهله. دونك غنأومباليو هادشي. المهم دابا عندي 4 ديال 15 بوس و 2 16 بوس. 2 16 بوس سي با مال سا. يو الاخوان، كنت كندير قاد في الفيديو وما درتش لكم لا كونكلوزيون. بغيت غندير لكم كونكلوزيون على هذا الفيديو حيت بغيت غنوري الناس برومييرمون ديال بوغ الزبل خاصك ديما تلوحو في لا ميور بلاص. راه كاين البلايص فين كتلوح الحديد، كاين البلايص فين كتلوح هذاك الشيء اللي غوسيكلابل، كاين البلايص فين كتلوح الزيت. فهذاك المكازان تا هو تقدر تلوح الزيت، كتديروه بدوزه وديما تخويش في القادوس وداك الشيء. ودوزيام تخيك الدراري كيبقاو يقولوا لنا كتضيعوا النعمه، تكونبخون؟ بحال كنشدوا الحوايج اللي الناس ما عندهمش وحنا كنشدوهم كنبدروهم. سي با فغي. هذوك البنوات اصلا اللي كندريفتيو لا بلوبار كيكونوا اوزي با ايغال، يعني هما اصلا دونجوري الا غولا بهم شي واحد ما عارفش سورتو. حنا كنحرقوهم ومن بعد كتحطوهم في بلاصه اخرى اللي هما كياخذوا البنوات اللي تما خاسرين ومفرقعين، كنلوحوهم تما وصافي كلشي ضاحك كلشي ناشط. سور سو بعدا غير انا لي فيديو ديالي راه ملي بديت لاشين كنبغي نوري للبنادم ان لا دريفت سي فيزابل. اي واحد يقدر يديرها، اي واحد عنده بيدجي طايح هابط بزاف يقدر يدير لا دريفت، وشي حاجه ساهله بزاف ماشي شي حاجه صعيبه. دونك داري تهلاو في راسكم ونشوفوا فيديو اخرى. نحاول نحط لكم شي 3 4 فيديوهات لا سيمين. و رمضان مبارك، نتشوفوا ان شاء الله وبيس.